السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيبتي الغالية. جيت وجبت لكم هذا الجبادور نفصلوه مع بعضنا حبيبتي، طلبتوه هو هدايا مع القفطان نتاعو. يعني كي نخدموا الجزء الاول، الجزء الفوقاني تاع الجبادور هدايا، يعني انت وخدمتي القفطان معنا لانه نفس التفاصيل، نفس الخدمة، نفس برك الطويل، لكن انا راح نخدم هدايا الجبادور على خاطر القفطان داخل في الجبادور. باش نخدموا هذا الجبادور يعني دائما رايحين تقولوا لي السؤال المطروح هو شحال نشري القماش. باش تشري اي قماش دائما قيسي الطول نتاعك، الطول في اثنان، هذه هي. donc حنايا عندنا الجبادور، قيسي الطول اللي باغياتو انت، يعني لين واصل للركبه لتحت الركبة قيسي الطول نتاعو. مثلا نحطو انا متر، الطول ديالو متر، هكذا متر زايد نص متر تاع الذراعين راهي متر ونص، السروال متر ونص، هذه متر ونص اذا كنتي تلبسي la taille 38 إلى 40، يعني ضعيفونة هكذا. تمام. درك حنايا واش نديرو حبيبتي باش نفصلو هذا الجبادور؟ donc يلزمنا 3 أمتار، 3 متر هكذا، 3 متر. إذا كنتي فوق 38 حبيبتي جيبي 3.5 متر هكذا. نبداو على بركة الله مع الجبادور نتاعنا حبيبتي. جيبي القماش نتاعك على حساب واش قلت لك انا، دائما القماش ها هو القماش نتاعك، الطول العرض ديالو اللي هو منين يتكسل او دائما متر ونص، يعني منين الطول تاع ال rouleau، وهذه هي اللي فيها 3 مترات ولا 3 مترات ونص ولا الى اخره. هذا هو الطول اللي شريتي انتي. دائما هزي القماش منين يتكسل، هذه قاعدة. جيبي قماشك اتنيه حبيبتي على 2 هكذا، تتنيه على 2 ثم على 4 هكذا. كنا نتنيو على القماش على 2 ثم على 4 هكذا. واش نجيب نحط القياسات نتاعي عادي على القماش المتني. ها هي هذه، يكون القماش متني مغلق في 4. نجي ندير خط نتاعي. شوفي حبيبتي دائما نقول لك ديري هنايا خط مستقيم، من هنا القماش راهو متني ما تخافيش، ونخرج ب7 سنتيمتر. نجي لهنايا نهبط ب2 الى 3 سنتيمتر. البنات انا نمد لكم la taille 38 وانتيا حطي القياسات نتاعك هكذا، ما كيش مجبرة تحطي القياس نتاعي اذا ما كنتيش تلبسي 38 الى 40، يعني هذا يلبس 38 40. نديرو خط مائل، وهنايا قلنا 3 سنتيمتر الى 2 سنتيمتر. نجيو نديرو حرطه الابط. هذا القياس البنات شحال نديوه حنايا كخياطات؟ قاعدة مدينها، تقيسي الطول تاع بين الكتفين، يعني تشدي من الكتف نتاعك الكتف نتاعك، هذه المسافة كي تلقايها تقسميها على 2، المسافة اللي تلقايها زيدي لها 2 سنتيمتر. بمعنى انا هنايا مثلا لقيت هنا باش خدمت هدايا لقيت مثلا 20 هكذا 20. هنايا واش ندير؟ ندير هذه 20 زائد 2. حطيت هنايا 20، لقيت الكتف ديالي نصف الكتف ديالي 20، باش ندير الحرده نتاعي ندير 20 زائد 2. هذا مكان، بمعنى نحطو هنايا المسافة هذه نحطوها لهنا زائد 2، صح؟ هذه قاعدة، هذه قاعدة. نجيو للدوران الخاص المحيط نتاعنا نتاع الصدر، قسمة 4 زائد 3 تاع التوسيع، ونحط الخط نتاعي. نجي للخصر نقيسو من هنا لهنا. اذا كنتي طويلة حبيبتي او الزبونه نتاعك طويلة اهبطي ب40 سنتيمتر، اذا كانت الزبونه نتاعك قصيرة اهبطي ب38 سنتيمتر. ونجيو لهنا ونديرو الخط تاع العرض وهو محيط الخصر، محيط الخصر زائد 4. هاني درت محيط الخصر قسمته على 4، النتيجة نزيد لها 4. هنا يا حبيبتي في هذا الموديل ما كانش ال pince، لذا ما تزيديش بزاف وما ديريش التوسعة كي تعودي تخدمي. نجيو نهزو دركا الطول نتاعنا الكلي، نعتبرو انا لهنا هكذا، ونشد الطول نتاعي ونجي لهنايا. اذا عندك ال perroquet حبيبتي مباشرة ارسمي الخط نتاعك تاع ال perroquet. اذا ما عندكش ديري زاوية قائمة هنايا في المنتصف تاع الزاوية القائمة، يعني في المنتصف ديالها طلعي ب3 سنتيمتر وحطي نقطة، ولاقي النقاط نتاعك هكذا. شوفي نقطة 1، نقطة 2، نقطة 3، وديري هكذا. نلاقي الخطوط نتاعنا حبيبتي. عندك المساطر تاع الخياطة اللهم بارك، ما عندكش المساطر درك نجي نقول لك كيفاه تخدمي. شوفي هذا المثلث باش ما يجيكش هكذا مشورب، دائما حنايا ما راحينش نطلعوا ياسر، هنايا ما راحينش نديو العرض évasé ياسر، donc نطلعوا 2 سنتيمتر فقط ونحيو هكذا. نجيو الرقبة الامامية الخلفية نهبطوا ب2 سنتيمتر فقط. نجي الرقبة الامامية نهبط ب7 سنتيمتر هكذا، 2 للخلف 7 للامام. لحد الان راهي مفهوم. واش ندير؟ نقص الخدمة نتاعي عادي. نجي نحي الخلف اللي هو ما راح نديرو عليه والو، ها هو. نجيو للامام ونزيدو نسقمو الرقبة نتاعنا، ونجي لهنايا للمنتصف ونخرج ب1.5 سنتيمتر ونخدم ونحي هاد الزيادة باش ما يجيكش هنايا القماش متني كي تلبسي حاجتك ولا تخيطي حاجتك. لحد الان هكذا نصحو الرقبة مع بعضنا. صحيتو هكذا هو الامام وهدايا الخلف. لاحظي معايا حبيبتي دائما تشرحي القماش الموديل نتاعك. لاحظي باللي هنايا كاينه فتحه في الامام، شوفي كاينه فتحه هنايا في الامام. شوفي واش ديري حبيبتي، تجي لهنا تكوي القماش نتاعك باش يدير هذا الخط، يعني تحدديه bien. هذا القماش هنايا تفتحيه، شوفي تفتحيه هنا normalement مفهوم. هذا هو الامام، هذا هو الخلف. لحد الان راهو ساهل. كي نجيو نخيطو حبيبتي، قبل ما نخيطو الامام مع الخلف واش نديرو؟ نخيطو السفيفه نتاعنا. هذه كيفاش نخيطها؟ نخيطها قبل نجيب السفيفه نتاعي حبيبتي. السفيفه تعرفيها، رنخيها، حدديها اذا كانت من الصفراء، اذا كانت من هدايا اللي يجي coton عادي ما تخافيش منها. واش ديري؟ هذا هو وجه القماش، يعني اللي نلبسو عليه، هذا وجه القماش يعني اللي تلبس عليه. انت كي تجي تخيطي السفيفه نتاعك ما تخيطيهش هنا من هنا. شوفي اقلبي الوجه تاع القماش نتاعك، اقلبي الوجه هذا وخيطيه على الحافة تاع القماش من هنا على ظهر القماش. هذا سمو الظهر، يعني اللي جينا اللحمة نتاعنا، هذا ظهر اللي جينا دخلاني كي نلبسو هكذا، يعني اللي تجي فيه خارجه الخياطة. تخيطي الحاشية نتاعك هنايا على 0.5، يعني اذا تقدري على ميلي على ميلي هكذا من هنا. واش ديري؟ وتقلبي بعد ما تخيطي الحاشية المنة، واش ديري لها؟ تقلبيها لبرا للوجه، تخرج الحاشية وتجيك الخدمة مفينيه لهنا هكذا. نفس الخدمة تخيطيه direct الطول لهنا، ومن بعد واش ديري؟ تقلبي الحاشية نتاعك، يعني السفيفه نتاعك لبرا. شوفوا واش تجيك الحاشية من هنا مفينيه، يعني هذه الاولى. ال deuxième واش تستافدي؟ انك من داخل، يعني من هنا تجي الخدمة نظيفة ياسر هنايا هكذا تجي. هذه هي الحاشية نتاعنا حبيبتي، هكذا تجي. هذه هي اللي قلبتها انا، تعتبر الحاشية عندكم نتوما. هذه هذا حاشية. وش ديري انتي؟ تخيطي الحاشية مع بعضها حتى تخلي هنايا 8 سنتيمتر، ولا كيما تبغي، احسن 8 سنتيمتر ولا 5 سنتيمتر باش تقدري تدخلي راسك. وتحطي هادوك الزيتونات لهنايا، تعمري الزيتونات حتى منين تحبي هكذا. هنايا ما تخيطيش، قلنا هذه المسافة اختيارية، ما تفوتيش من 8 وما تهبطيش من 4، يعني بين 4 ل8. تحطي 4 باهية، تحطي 8 عادي، تحطي 5 عادي هنا، والباقي تتخيط وتتحط الزيتونات. خيطناها ودرنا الحاشية على حساب الموديل اللي عندنا هكذا. وش بقالنا؟ بقالنا نخيطو هذا الثاني، ها هو هذا الوجه الثاني، هذا سمو وجه. نخيطو الوجه على الوجه، هذا يكون صايم مشدود البنات. نخيط الوجه على الوجه، نحط الوجه على الوجه، نخيط من هنا، نقلب خدمتي نظيفة، يوليو هادو لاصقين هكذا يا البنات. وش بقالنا؟ بقالنا حاجة واحدة اللي هما les manches plus ال col au fessier. باش نخدم ال col au fessier حبيبتي سهلة خلاص، نحتاج حوايج نخدموهم. هذه تساوي هذه، وهذه ها هو المنتصف، هذه تساوي هذه، donc نخدم انا بهذه وهذه ونضربهم في اثنين، يعني القماش نتني هذه وهذه، هادوما نضربهم في اثنين. كيفاش نخدمها؟ نجيب القماش نتاعي عادي، القطيفه اللي خدمت منها، نجيب مستطيل، مستطيل نتنيه على 2 ثم على 4، على 2 ثم على 4 هكذا. واش نقيس؟ نجيب نقيس بالشريط، بالشريط يعني بالمتر نتاعنا حبيبتي، بالمتر نتاعك. واش تقيسي؟ تقيسي الرقبة هذه، تقيسي هاد الاعوجاج تاع الرقبة هذه، هذه تقيسها هذه، هاكم تشوفوا فيها هذا الانحراف تقيسيه، ثم زيدي تقيسي هذا الانحراف تاع الرقبة الخلفية، النص فيه برك، هذا الانحراف تاع الرقبة الخلفية، النص فقط، يعني ها هو غير هذا، تدي هذا تقيسي هذا الانحراف وتحطي على الجهة المغلقة الانحراف نتاعك، نعتبروه مثلا 12، تحطي انتي 12 نتاعك. شوفي حبيبتي نعتبروه لقيتيها 12 ياك، تحطي 12 نتاعك عادي وتحطي نقطة. وش الثاني؟ تروحي لهنا زيدي تقيسي، نلقاوها مثلا 14، ولا مثلا هذه 10، وهذه مثلا 12 ولا 14. المهم انتي هزي القيس نتاعك حبيبتي، هزي القيس هكذا، ونحطو القيس نتاعنا. ومن بعد واش نديرو؟ نشدو القيس تاع الخلف نقطة، قيس تاع الامام نقطة، نطلعو بشحال؟ اختياري، لكن باش نعطيهولك باهي واش ديري؟ اطلعي ب4 سنتيمتر زائد 1 سنتيمتر تاع الخياطة، تجيك 5 سنتيمتر. اطلعي ب5 سنتيمتر. هذايا القيس منا لهنا خلف، هذايا امام. منين مغلق القماش خلف، اللي منا امام. طلعنا ب5 سنتيمتر، ها هي. ونديرو المستطيل نتاعنا عادي، مستطيل عادي طوله طول الامام، ها والخلف. هنا حبيبتي تجي لهنا تطلعي ب1 سنتيمتر، وتجي لهنا وتطلعي ب1 سنتيمتر، ونجيبو من هذا النقطة لهذا النقطة خط مائل، خط مائل هكذا. نزيد نرسم الجهة نتاعي الجديدة، ونجي للنقطة هذه وندير تاني خط مائل هكذا. هنا يا حبيبتي، هنا في الرأس الفوقاني نديرو دائرة هنايا. شوفي كيما تخرجي من هنا، مثلا خرجي ب2 سنتيمتر منا، 2 سنتيمتر منا، 3 منا، 3 منا، لازم كيف كيف. وديري هاد الاعوجاج هكذا هكذا. شوفي ها انت كي تجي تقصي، واش تقصي حبيبتي؟ تقصي هادي، قصي الخدمة الجديدة نتاعك هادي. شوفي هادي تطلعي لهنا، تحبسي هنا، تدوري لهنا، تجي لهنا، تحبسي هنا، تجي لهنا، تحبسي هنا، وتجي لهنا. هذا هو ال col officier، تقصيه. شوفي حبيبتي كي تقصيه. ها هو ال col نتاعك حبيبتي، وهذا اكيد التبطينه نتاعو حبيبتي. تجي للجهه هذه تحط عليها la vaseline الرقيقه او la toile collante، وتخيطيهم الوجه للوجه على 1 سنتيمتر هكا منا من فوق منين يجي في الرقبه، وتقلبي وتخيطيه على، بعد ما تقلبي تخيطي ال col نتاعك عادي هكا يجي هكذا حبيبتي يجي. بعد ما تخيطي، donc انا ما نستعملش زوج باش يجيني واضحه، تخيطي هكا هكذا يجي في الرقبه نتاعك. شوفي حبيبتي هكذا المنتصف هو منتصف كي تجي تخيطي وديري ساير داير. النهاية تاع هذه هي النهاية تاع كتفك، هذه هي النهاية تاع الكتف. تخيطي تبداي هذه المسافة هي هذه، تبقى لك لهذه، تخيطيها ساير داير. بعد ما تكوني اكيد قلنا خيطناه، دوبليناه، درنا له la vaseline، قلبناه ونظفناه. هذه هي. واش بقى لنا؟ واش بقى لنا؟ بقى لنا الذراع. واش نديرو؟ نجيبو القماش نتاعنا، ونخدمو عادي هكذا. ونلاحظوا مع بعضنا هنايا الموديل نتاعنا فيه كشكشه؟ لا لا ما فيهش، لان اذا فيه الكشكشه حاجه اخرى. ها في كلتا الحالتين ما فيهش. مادام ما فيهش الكشكشه واش تقول القاعده؟ الطول اللي حطيته هنا هو الطول اللي راح نحطه هنا في القماش، ومن بعد نجيب الطول اليد تاعي عادي. شوف 63 60 58 على حسب كل وحده والطول ديالها. تهز القماش نتاع تهبطي من هنا، ها هو القماش نتاعك، هذا هو القماش نتاعك. تهبطي من هنا، هنا متني على 4، تجي على الجهة اللي مفتوحة تهبطي ب 13 حتى 14 عادي، تهبطي عادي وتحطي النقطة نتاعك. قلنا هذا الطول هذا منين جبناه هو الطول اللي هبطنا به. النقطة اللي هبطنا بها ب14 هنايا، النقطة اللي خرجنا بها هنايا مثلا 22، لأن قلنا هنايا دينا 20 زائد 2 جاتنا 22. واش ندير؟ نلاقي عادي الذراع نتاعي هكذا، نقسمو على 2 ثم على 4، هنا نهبط بواحد، هنا نطلع بواحد، ونخدم ال col نتاعي الذراع نتاعي عادي. نجي للنهاية تاع القماش. إذا لاحظتوا الموديل، شوفوا لي معايا الموديل جاي ما هو عريض ما هو واسع، عادي. الموديل في الذراعين تاعو عادي، ماهوش عريض بزاف وماهوش. donc تحطي 20 سنتيمتر هكذا، وتلاقي النقطة هذه بالنقطة هذه عادي. تجي هنايا للمنتصف تاع هذا الخط وتخرجي ب1 سنتيمتر وتعاودي تخدمي خدمتك. كي تقصي على هاد التقطيع. هذا هو الذراع مفروغ منه. يبقى لك وشنية السفيفه كي تجي تحطيها هنايا حبيبتي كيما نعت لك تاع الاخر، ما تحطيهاش من الامام، لا لا حبيبتي، حطيها من الخلف، خيطيها وقلبيها وزيدي عاودي الخياطة من فوق باش تجيك الخدمة متحوفه من الداخل ومن برا. وبعد ما تخيطيها زيدي خيطي هذاك الكالو اللي يجي في الاصفر تاع الفتله، راهو يتباع هكاكا، لصقيه فقط هكذا حبيبتي. فصلنا الذراعين، نعت لكم كيش تخدموا. يبقى لي السروال يا غالية. تجيبي القماش نتاعك على نفس الاتجاه اللي خدمتي به مباشرة. شوفوا ها وانا منين نحيت الاخر، خليه على نفس الاتجاه لان القطيفه ما فيهاش لعب، لازم في نفس الاتجاه، ولا يجيك السروال بلون ولا الاخر بلون. خلي نفس الاتجاه حتى ولو استعملتي قماش اخر. شوفي الوبر تاع اللباس نتاعك، الا فصلتيه راقد ياك عندك وبر، الا رقدتيه هكذا كملي به هكذا، الا خدمتي به هكذا كملي به هكذا هكذا. مش محتم يعني تشدي القماش وتتعافري معاه بزاف هكا، لا لا، انتي حافظي على الاتجاه عادي. قال مثلا انايا نخيط بالوبر راقد، donc هذا هو الاتجاه نتاعي، انا ندير بالجهة الحرشه نروح هكذا. اي قماش نهزو باش نخدم ندير بالحرشه، نهز بالرطبه. اي قماش قطيفة رايحة نستعملو في الموديل ديالي ندير على الرطبة، هذا فقط باش تجي اللون موحد. نجيو للسروال، نتنيو القماش نتاعنا على 4 اكيد، نحطو الطول نتاعنا الاول الاساسي. واش نديرو حبيبتي؟ تجي تقيسي القاعدة نتاعك، وتخرجي محيط الورك. هنايا تحطي محيط الخصر، محيط الخصر زائد 10 أو 5 على حساب الضعف والسمانه نتاعك. الا كنتي ضعيفونه 38 و40 زيدي غير 5 سنتيمتر، اذا كنتي زايدة زيدي باش يجيك اللاستيك متهوي. ونحطوا النقطة نتاعنا. نجيو لهنايا نحطوا الورق نتاعنا ونجيو نديرو القاعدة نتاعنا. هنايا حبيبتي تخدمي عادي الابط نتاع لا عفوا الحرده نتاعك تاع سروالك. تجي لهنايا في الموديل ما هو عريض ما هو ضيق، السروال ما هو عريض ما هو ضيق، donc تحطي 25 هنايا، وتلاقي الخدمة نتاعك حبيبتي. درك حنايا نبداو نخدمو امام. نجيو حبيبتي، ها هو الطول ديالنا الكلي، نزيدو له حق اللاستيك. حق اللاستيك انت قيسي اللاستيك نتاع، كاين اللي 3 سنتيمتر، كاين اللي 1 سنتيمتر، كاين اللي 5 سنتيمتر. زيدي حق اللاستيك من هنايا في الطول ديالك باش ما يجيكش السروال قصير. هذه سمها حق اللاستيك، هذه يعني اللي باش نتنيو القماش على اللاستيك. نجيو لهنايا للامام. في الامام حبيبتي واش نديرو؟ شوفي معايا في الامام نجيو لهنايا لهاد المسافة من هنا ونهبطو ب2 سنتيمتر، نهبط منا لهن 2 سنتيمتر وندير الخط الجديد نتاعي. شوفي نهبط ب2 سنتيمتر، شوفي تهزي من هنا من مثني القماش وتجي هكذا هكذا، هبطنا قلنا 2 سنتيمتر هكذا. هذا امام. نجي لهنايا للقاعدة، هذه منا لهنا امام، مادام كنخدمو في الامام نحطو فيها 5 سنتيمتر، يعني هنايا هذه نزيدو 5 سنتيمتر. الا كان هذه مثلا 30 نعتبرها 25، 25 زائد 5 هذه تساوي 30. هذه في الامام زيدي 5. تجي للخلف زيدي لها ال double، زيدي لها 5 خلاف. فهمتي؟ هكذا وتديري السروال نتاعك. درك حنايا كي تجي تقصي حبيبتي قصي الخلف نتاعك. شوفي تدخلي هنايا ب1 سنتيمتر وتجي هكذا على الصفر. كي تقصي حبيبتي قصي على الطول الامام ماشي على الخلف، نحيو الخلف ونصحو الامام ونعاود نفكركم واش درنا. قلنا حبيبتي نحطو الطول نتاعنا تاع السروال زائد حق اللاستيك. هاو الطول تاع السروال يبدا من هنا زائد حق اللاستيك. هذه نبداو خلف، نحسبوا القاعدة نتاعنا والانسان قاعد على كرسي، ومن بعد نحسبوا محيط الخصر نعتبروه قينا 25، نحطو هنايا عند القاعدة بعد ما نكون قيستها ونزيد لها 10 سنتيمتر. كيما هنايا القاعدة شحال؟ 25 زائد 10 تجي 35 من هنا، يعني خلف هذه 35 هكذا. نجي لأسفل السروال نخلي 25 ونخدم السروال نتاعي عادي. نجي حبيبتي لوين؟ نجي للأمام دركا، نخليها هو الخلف، نجي للأمام، نجي لهنا منين هذه الحردة تاع القاعدة، نجي نهبط ب2 سنتيمتر حتى ل3 سنتيمتر ونرسم خط من النقطة اللي هبطت ليها إلى أعلى نقطة. نجي هذه أمام دركا، نجي لهنايا. هنا زدت 10 سنتيمتر في الخلف. انا ما نحتاجش 10 هنايا، نحتاج النصف نتاعها، بمعنى نحط 5، بمعنى حطيت هنا 25، نروح نحط 25 نسقطها، نزيد لها 5 فقط. هذه ما كانش، ونرسم خط ديالي الجديد ونخدم سروالي عادي. كي نجي نقطع حبيبتي نقطع هكذا، شوفي نجي لهنا حبيبتي كيما درنا هنايا، كيما قلت لكم ندخلو ب1 سنتيمتر الى 1.5 ونقطع هاد الزيادة ونفصل هنايا السروال نتاعي على بعض. نفس العملية نخدمها مع الامام. مع الخلف عفوا. هدايا خلف خلف، هدايا امام امام. كنجي نخيط نهز خلف امام، نخيطهم لهنا الوجه على الوجه. هكذا خلف امام. هنايا زيد يجي خلف على خاطر هادو ما يلصقوا، وتجي امام، وهادو تاني يلصقوا. لصقوا هادوما مع بعضهم باش تفهموني. الخلف خياطة واللي الخلف لاصق في بعضه. نجي الامام تاني نخيط هادية مع بعضها يوليو لاصقين في بعضهم. بعد نحط الجنب مع الجنب ونخيط الخلف نتاعي، الاجناب نتاعي، الخلف مع الخلف، الخلف مع الامام، ومنا الخلف مع الامام. نخيط الجناب عادي. نجيب اللاستيك نتاعي نشدو بالسورجي مع القماش ونتنيه ونخيط الخياطة نتاعي. نجي لهنايا للاسفل نخلي 2 دودوا، نكون خليتهم حسبتهم اكيد مع حق الخياطة، خليتي 2 خلي 2 وتخيطيهم للداخل بعد ما تكوني دورتي الخياطة. ومن بعد واش تجي ديري عادي سروالك يجي باللاستيك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا بالنسبة للخلف. بالنسبة للامام التزيين نتاعو بعد ما تكوني لصقتي الذراعين ولصقتي الاخر، قبل ما تغلقي حطي هنايا في الامام هنا، شوفي تحطي هذاك القالو اللي يجي هنا، تحطيه هنا كيما هنا كيما لهنا، زيني القالو هذاك. تاني في الذراعين تحطيهم هنا في المعصم فوق السفيفه مباشرة تزينيها. هذا مكان الموديل. وكاين تاني في الرقبة في ال col، قبل ما تبداي تخيطي وتدوريها هكذا، كي تعود هكذا مفينيه جيبي ال galon وحطيه هكذا على طول القماش، على طول ال col نتاعك هكذا هنايا، باش كي تجي واقفة تجي هكذا، هي هكذا هكذا تجي هي واقفة حبيبتي. ال galon يجي هنايا في الرقبة، يجي لهنا عند الكتفين امام الجهة اليمنى والخلفيه وفقط. هذا ما كان، هذا هما الموديل تاع اليوم. ان شاء الله يكون فتكم حبيباتي الغاليات. ما تنساوش اللايك، ما تنساوش الاشتراك. نقول لكم سلام.